يعني من غير شر في هيبة بهالجمعة. أنا اليوم كان قلبي بدق بدق بدق، صرت أقول يا ريتني عصفور، يا ريتني شجرة، يا ريت برجع على البيت. أنا بدي أمي، بطل بدي غني. فاعذرونا شوي لو نحن شوي ملبكين، هلا بيمشي الحال. غناؤها لأول مرة فوق أرض رسالة المسلمين جعل قلب ماجدة الرومي يدق ولسانها يتلعثم. لم يقتصر أمر الحفلات الغنائية على تجميل الوجه القبيح لجرائم ابن سلمان وعصابته، وإنما تدنيس منبع الدين الإسلامي وتحقير مقدسات المسلمين. ماجدة الرومي، نجوى كرم، وليد توفيق، وراغب علامة يحيون حفلا صاخبا في مدينة العلا السعودية على بعد كيلومترات من قبر نبي المسلمين، يغنون لجماهير تتمايل في موعد لم يكن صدفة، إنه عيد الكريسماس. من أرض فيها شمس الحب تعانق وجه الحرية، من أرض فيها شمس الحب تعانق وجه الحرية. حرية غير مسبوقة يمنحها غلام سلمان للراقصين فوق جثث أطفال اليمن، حالما بأن يعلو صوت فناني لبنان الشقيقة على صوت منشاره الذي لم يقطع فيه معارضيه فحسب، بل يمزق كل مبادئ وثقافة العرب والمسلمين. يسجن العلماء وكل من يعترض أو حتى يصمت ولا يسبح بحمد سلمان وابنه. يعذبون على أصوات الموسيقى الصاخبة التي لا يخلو أسبوع من حفلة هنا أو هناك. آلاف المعتقلين في السجون، أطفال تجوع في اليمن، ونساء بأطفالهن في خيام اللجوء تلعن سياسة لا تهدف إلا لخدمة الصهاينة. فليعلم ابن سلمان أنه مهما علت أصوات غوانيه وحفلاتهم لن تستر سوءة منشاره ولن تغطي على صوت آهات المظلومين.